النهارده بنصور مع ياسمين. الفيديو ده طبعا هيبقى في سكه مثلا 90 دقيقه ولا حاجه لحد ما نخلص بالظبط. فكده بقطعه بقى. behind the scenes شو مع ياسمين ياسمين بتفتح الباكج. How to open a package in 10 minutes مثلا. لا حرام عليك. حرام عليك ايه؟ بقالك ساعة. قطعتها اصلا ما تحوريش. بالظبط بصراحة. بجد نورو بشم ريحة. كلهم حاجة واحدة. قاعدة هنا كده هتلاقي بوزي كده وانا بجايب كده والباك جراوند هو انت مش عارف واخد كام؟ يا رب. تمام. لا تعالي نحكي شوية بس كده عادي بس ايوه بس نفس الفلوس كويس. ده نفركش. النهارده كان معانا فوتوشوت مع ياسمين. ايوه ده البراند سين بتاعه. المفروض الفوتوشوت ده مقسوم على حاجتين. الجزء اللي احنا استغلينا الفستان والحلاوه دي بصراحه بالظبط. والجزء الثاني استغلينا ان هو شوتنج فور ياسمين's براند. ماي Congratulations. ثانك يو. مش اكتر بس stay tuned. باي باي.